السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا بقى نعمل بط بالبرتقال بس في الفرن بطريقة بصراحة يعني لذيذة جدا. اللي مش بيحب البط بسبب ريحته او بسبب بيبقى فيه ساعات كده طعمه مش بيبقى حلو قوي، لا عايزة اقول لكم ان البط بالطريقة دي لا يمكن يبقى فيه ريحة او طعم غير مرغوب فيه. هيعجبكم جدا. اللي مش بيحب البط لازم يجرب الطريقة دي وعلى ضمانتي. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي ونتبلها كده بتتبيلة بسيطة جدا ومكونات بسيطة قوي وسهلة جدا، بس بجد نتيجتها بتبقى مفيش أجمل من كده. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لأول مرة تتفرجوا على فيديوهاتي يا ريت تشتركوا معايا في القناة وما تنسوش تفعلوا الجرس. وبعدين لو الفيديو بقى عجبكم ما ننساش بقى اللايك. يلا بينا. اول حاجه انا جبت بقى البطه، اهم حاجه طبعا نجيبها ننضفها كويس جدا وبننقعها في المحلول بتاعها، المحلول ملح والخل ودقيق وليمون، ونسيبها كده ومعلقه سكر كبيره ونسيبها كده في المحلول ده لمده كده ساعتين كده ولا حاجه، منقوعه فيها لحد ما تتغسل كويس جدا. شايفين بقى ما شاء الله يعني جميله جدا ومغسوله بقى كده ونظيفه وحلوه قوي. نطلعها بقى ونشطفها كده نديها شطفه صغيره، وبعد كده بقى نيجي بقى نتبلها. عندي بقى عصير برتقانتين كده، جبت برتقانتين كبار وعصرتهم كويس قوي، وبعد كده هتبلهم بالملح ومعلقه من الفلفل الاسود، نص معلقه كده صغيره من الفلفل الاسود. شايفين؟ مفيش ابسط من كده. مش هحط اي توابل يعني مش هخترعها، هي بطه بالبرتقال، فكل يعني اكتر المكونات اللي هتبقى في البطه دي هو البرتقال. بعد كده هنقلبهم كويس جدا، وبعدين بقى نجيب التتبيله الجميله دي ونحطها بقى على على البطه نفسها. ممكن بقى نحط معلقتين بس من الزيت كده، ده بيدي بقى طراوه برضو في قطع اللحمه بتاعه البط كويس جدا. اقلبهم بقى كويس، وبعد كده اجيب البطه بقى وهحط بقى التتبيله دي عليها كده. شايفين؟ ومن جوه كده برضو احط بقى من جوه ومن بره وكلها كده. عايزه اتبلها كويس جدا، مش هعمل لها فتحات ولا اي حاجه خالص. بسيبها بقى في التتبيله دي، هسيبها شويه كده يعني تتشرب كده من التتبيله شويه، نص ساعه كده ولا حاجه. وبعد كده بقى تعالوا بقى نعمل في المرحله اللي بعد كده. عندي بقى شويه بقى بصله كده قطعاها مربع مكعبات كده، وبعد كده عندي جزر وعندي برتقان، كل ده مقطعاه اربع كده، وكل ربع مقطعاه على اتنين، يعني مقطعاه كل ربع على اتنين. وابتدي احشي البطه بقى من جوه. طبعا انا مش هتبلهم لان كده كده في جوه البطه من التتبيله اللي احنا عملناها الملح والحاجات دي، فمش هتبل اي حاجه خالص. وهجيب كده كده نص برتقانه بس اقفل بيها بقى الحاجات دي عشان ما تخرجش من البطه نفسها. وبعد كده بقى عندي مفيش اسهل من كده، كده البطه بتاعتي اتبلت وبقت جاهزه. تعالوا بقى نشوف بقى اهم مرحله. هجيب صينيه بقى وبعدين احط فيها ميه، مش هتفرق ميه مغليه او ميه عاديه مش هتفرق. وبعد كده عندي بقى القشر بتاع البرتقال اللي احنا عصرناه هحطه فيها. انا عصرت بقى البرتقال ده، احط بقى القشر نفسه في قلب الميه. وعندي جزر ولو في كرفس ممكن نحط كرفس بيبقى حلو قوي برضو، بس انا ما كانش عندي كرفس فانا استبدلته باكلير الجبل او الروزماري. وبعد كده عندي 3 4 فصوص من الحبهان كده بيدي ريحه حلوه قوي. لو عندك عود قرفه كمان ممكن نحط عود قرفه. ماشي. وبعد كده عندي بقى ورق لوري بيبقى حلو جدا، او الورق الغر على حسب ما بتسموه. وطبعا لازم نتبل بشويه ملح برضو، مش هنحط حاجه كده ونسيبها عدبه. وبعد كده عندي بقى العود بتاع الاكلير الجبل ده او الروزماري زي ما قلت لكم الاخضر هحطه، لو مش متوفر عندكم مفيش مشكله مش لازم تحطيه. وبعد كده عندي بقى بصلايه برضو قطعتها كده نصين. كل الحاجات دي بتدي نكهات بقى لما تغلي بقى كده وتطلع على البطه نفسها، بتدي نكهات حلوه جدا وبتزود تست البطه قوي. وبعد كده عندي شبكه كده بتبقى يعني اكبر من الصينيه شويه، شايفين؟ اثبتها على الصينيه كده، الشبكه بتاعه الفرن دي. وبعد كده اخد البطه بتاعتي واحطها عليها. كل اللي هعمله احط البطه وهقفل بقى عليها كده. انا عايزاها تستوي على البخار ده. بعد كده هاخدها بقى على الفرن، اقفلها بس كويس الاول بقى. طبعا هحط بقى اي توابل كده واي سوائل نزلت منها هحطها على البطه. وبعد كده هاخدها بقى اقفلها كويس برضو بقى بورق الفويل وورق الزبده. اهم حاجه طبعا نحط ورقه الزبده الاول زي ما احنا متعودين بقى، وبعدين فوقيها ورق الفويل.
وهنقفلها كويس جدا. وزي ما قلت لكم اهم حاجه ان احنا نكتمها كويس قوي، عشان زي ما انتوا عارفين طبعا البخار كله يفضل محتفظ جوه البطه. بعد ما قفلتها كويس قوي بقى كده، هاخدها بقى على الفرن. عايزه اقول لكم بقى نحطها تحت في ارضيه الفرن. طبعا انا مش حاطه ميه مغليه، لو انتوا حابين تحطوا ميه مغليه ممكن تحطوا، بس انا هحطها على ارضيه الفرن كده. واعلي طبعا الفرن جدا، واشغل مروحه لو شغاله، واسيبه بقى واسيبها لمده ما تغلي كده ساعه او نص ساعه. وبعدين نطلعها بقى على الرف اللي في النص، ونسيبها بقى على النار. يعني دي هتاخد معايا طبعا لو على حسب حجم البطه، يعني هتاخد معاكي من ساعتين ل3 ساعات على حسب حجم البطه. ويفضل طبعا ان انتوا تجيبوا البط في الطريقه دي يكون بط صغير مش بط كبير. ما اقصدش صغير في الحجم، لا، هو يبقى صغير في السن. يعني لان بيبقى ساعات في بط كبير شويه في السن فبياخد سوا كتير قوي، فده بيحتاج ان هو يتسلق، فما بينفعش يتشوي في الفرن. فانتوا لما تروحوا بقى للفرارجي كده تقولوا له على البط، لازم تقولوا له عايزه بط سن صغير مش حجمه صغير، بتفرق طبعا، ما بياخدش معاكي في السوا كتير. فهمتوني؟ بعد كده بقى جبت الليمون، هجيب بقى عصير ليمونه كده واعصرها. دي بقى هعمل بيها ايه هقول لكم دلوقتي. بعد كده جبت بقى معلقتين من دبس الرمان، ده اساسي بقى في الوصفه دي لانه بيدي ريحه حلوه قوي. طب ما عندكيش دبس رمان تعملي ايه؟ هقول لك. هنجيب معلقه من العسل الاسود، وبعدين هنحط عليهم عصير الليمون كده كده، ويبقى كده بديل دبس الرمان. وبعد كده عندي بقى حطيت معلقه من الصلصه، وعندي شويه من الزيت، وحطيت نص معلقه من الفلفل الاسود، او ممكن نحط طبعا شويه من الملح. بس كده كده البطه متبله فمش مشكله ان انتوا تحطوا ملح. بعد كده شايفين بقى بعد ما عدى 3 ساعات بقى على البطه في الفرن، هي كده استوت معايا وبقت جاهزه وبقت حلوه جدا. يعني انا اختبرتها كده بالسكينه من الجنب كده، لقيتها استوت معايا وبقت حلوه. هبتدي بقى اجيب الخليط اللي احنا عملناه ده وابتدي ادهن البطه بيه. شايفين كمان لسه في سوائل في قلب الصينيه ما نشفتش، عشان تبقوا واخدين بالكم ان انتوا تخافوا مثلا ان هي تتحرق او لا، ولا اي حاجه خالص، لان احنا كتمناها كويس قوي فالبخار فضل جواها. بعد كده عندي بقى بعد ما عملتها كده تحت الشوايه بقى وابتدي اشويها. شايفين الصلصه بالدبس الرمان بالحاجات دي بيدي طعم البط حلو قوي. وحمرتها بقى تحت الشوايه لحد ما اخدت اللون الجميل ده. شايفين ما شاء الله طالعه حلوه جدا، وبعدين طعمها حلو قوي وطالعه مستويه قوي. يعني شايفين حتى لو تاخدوا بالكم الرجلين بصوا متفتحه ازاي، فهي كده استوت. بس انا بصراحه ما قدرتش بقى ان انا افتحها، يعني لان احنا زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات كنا في عزومه، فما كانش ينفع بقى، هي كان لازم تفضل كده على السفره يعني. بس هي استوت ما تقلقوش. يا رب بقى الوصفه تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك لو الفيديو ده عجبكم، ولو لسه مشتركتوش في القناه اتمنى تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم.